أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا سيدي السادات، يا مجيب الدعوات، يا رفيع الدرجات، يا ولي الحسنات، يا غافر الخطيئات، يا معطي المسألات، يا قابل التوبة، يا سامع الأسوة، يا عالم الخيفة، يا دافع البيلة. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا خير الغافلين، يا خير الفاتحين، يا خير الناصرين، يا خير الحاكمين، يا خير الرازقين، يا خير الوارثين، يا خير الحامدين، يا خير الذاكرين، يا خير المنزلين، يا خير المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من له عزة والجمال، يا من له قدرة والكمال، يا من له ملك والجلال، يا من هو الكبير المتعال، يا منشئ السحاب الثقال، يا من هو شديد المحال، يا من هو سريع الحساب، يا من هو شديد العقاب، يا من عنده حسن الثواب، يا من عنده أم الكتاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حني يا حنان يا منان يا ديان يا برحان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من تواضع كل شيء لعظمته، يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من ذل كل شيء لعزته، يا من خذا كل شيء لهيبته، يا من قضى كل شيء من خشيته، يا من تشققت الجبال من مخافته، يا من قامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرضون بإذنه، يا من يسبح العرض بحمده، يا من لا يعتدي على أهل المملكة. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا مجزل العطايا، يا واهب الهدايا، يا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامع الشكايا، يا باعث البرايا، يا مطلق الأسرى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا ذا الحمد والثناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا المجد والثناء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والقضاء، يا ذا العزة والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الإعلاء والنعاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغوث الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع، يا رافع يا صانع، يا نافع يا سامع، يا جامع يا شافع، يا واسع يا معصي. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا صانع كل مصنوع، يا خالق كل مخلوق، يا رازق يا رازق كل مرزوق، يا مالك كل مملوك، يا كاشف كل مكروب، يا فارج كل محموم، يا راحم كل مرحوم، يا ناصر كل مخذول، يا ساتر كل معيوب، يا ملجأ كل متروب. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا عدتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مونسي عند وحشتي، يا صاحبي عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا غياث عند كربتي، يا دليل عند حيرتي، يا غنائي عند وافتقاري، يا ملجئي عند اضطراري، يا معيني عند مفزعي. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا علام الغيوب، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا كاشف الكروب، يا مقلب القلوب، يا طبيب القلوب، يا منور القلوب، يا أنيس القلوب، يا مفرج الهموم، يا منفس الغموم. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل، يا قيل يا قفيل، يا دليل يا كبير، يا مديل يا منيل، يا مقيل يا مهيل. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا دليل المتهيرين، يا غياث المستغيثين، يا صريخ المستصرخين، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا عون المؤمنين، يا راحم المساكين، يا ملجأ الآسين، يا غافل المذنبين، يا مجيب الدعوات المضطرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرزوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العزمة والسلطان، يا ذا الرأفة والمستعان، يا ذا العفو والغفران. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من هو رب كل شيء، يا من هو إله كل شيء، يا من هو خالق كل شيء، يا من هو صانع كل
شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا من هو بعد كل شيء، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو عالم بكل شيء، يا من هو قادر على كل شيء، يا من هو يبقى ويبنى كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك يا مؤمن يا مهيمن، يا مكون يا ملكين، يا مبين يا محوين، يا ممكن يا مزين، يا معلن يا مقسم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من هو في ملكه مقيم، يا من هو في سلطانه قديم، يا من هو في جلاله عظيم، يا من هو على عباده رحيم، يا من هو بكل شيء أليم، يا من هو بمن أصاه حليم، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو في صنعه حكيم، يا من هو في حكمته لطيف، يا من هو في لطفه قديم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من لا يرجى إلا فضلهم، يا من لا يسأل إلا أفوه، يا من لا ينذر إلا بروحهم، يا من لا يخاف إلا عدلهم، يا من لا يدوم إلا ملكه، يا من لا سلطان إلا سلطانه، يا من وسعت كل شيء رحمته، يا من سبقت رحمته غضبا، يا من أحاط بكل شيء علمه، يا من ليس أحد مثله. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا فارج الهام، يا كاشف الغام، يا غافر الذنب، يا قابل التوب، يا خالق الخلق، يا صادق الوعد، يا مفي العهد، يا عالم السير، يا فالك الهاب، يا رازق الأنعام. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي، يا غني يا ملي، يا حفي يا رزي، يا زكي يا بلي، يا قوي يا ولي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من أزر الجميل، يا من ستر القبيح، يا من لم يؤاخذ بالجريرة، يا من لم يهتك السترة، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا ذا النعمة السابقة، يا ذا الرحمة الواسعة، يا ذا المنة السابقة، يا ذا الحكمة البالغة، يا ذا القدرة الكاملة، يا ذا الحجة القاطعة، يا ذا الكرامة الظاهرة، يا ذا العزة الدائمة، يا ذا القوة المتينة، يا ذا العزمة المنيعة. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب.
يا بديع السماوات، يا جاعل الظلمات، يا راحم العبرات، يا مقيل العثرات، يا ساتر العورات، يا محيي الأموات، يا منزل الآيات، يا مزعف الحسنات، يا ماحي السيئات، يا شديد النقمات. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، قدسنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر، يا مدبر يا مطهر، يا منور يا ميسر، يا مبشر يا منذر، يا مقدم يا مؤخر. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا رب البيت الحرام، يا رب الشهر الحرام، يا رب البلد الحرام، يا رب الركن والمقام، يا رب المشعر الحرام، يا رب المسجد الحرام، يا رب الحل والحرام، يا رب النور والسلام، يا رب التهية والسلام، يا رب القدرة في الأنام. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا أحكم الحاكمين، يا أعدل العادلين، يا أصدق الصادقين، يا أطهر الطاهرين، يا أحسن الخالقين، يا أسرع الحاسبين، يا أسمع السامعين، يا أبصر الناظرين، يا أشفع الشافعين، يا أكرم الأكرمين. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا ذخر من لا ذخر له، يا حرز من لا حرز له، يا غياث من لا غياث له، يا فخر من لا فخر له، يا عز من لا عز له، يا معين من لا معين له، يا أنيس من لا أنيس له، يا أمان من لا أمان له. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم، يا دائم يا رحيم، يا سالم يا حكيم، يا عالم يا قاسم، يا قابض يا باسيط. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا عاصم من استعصم، يا راحم من استرحم، يا غافر من استغفر، يا ناصر من استنصر، يا حافظ من استحفظ، يا مكرم من استكرم، يا مرشد من استرشد، يا صريخ من استصرخ، يا معين من استعان، يا مغيث من استغاث. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا عزيزا لا يضام، يا لطيفا لا يرام، يا قيوما لا ينام، يا دائما لا يفوت، يا حيا لا يموت، يا مالكا لا يزول، يا باقيا لا ينفع، يا عالما لا يجهل، يا صمدا لا يطعم، يا قويا لا يضعف. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد، يا شاهد يا ماجد، يا حامد يا راشد، يا باعث يا وارث، يا ضار يا نافع. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا أعظم من كل عظيم، يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم،
يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أقدم من كل قديم، يا أكبر من كل كبير، يا ألطف من كل لطيف، يا جل من كل جليل، يا أعز من كل عزيز. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا كثير الخير، يا قديم الفضل، يا دائم اللطف، يا لطيف الصنع، يا منفس الكرب، يا كاشف الضر، يا مالك الملك، يا قاضي الحق. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من هو في عهده وفي، يا من هو في وفائه قوي، يا من هو في قوته علي، يا من هو في علوه قريب، يا من هو في قربه لطيف، يا من هو في لطفه شريف، يا من هو في شرفه عزيز، يا من هو في عزه عظيم، يا من هو في عظمته مجيد، يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي، يا وافي يا معافي، يا هادي يا داعي، يا قاضي يا راضي، يا عالي يا باقي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من كل شيء خاضع له، يا من كل شيء خاشع له، يا من كل شيء كائن له، يا من كل شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إليه، يا من كل شيء خائف منه، يا من كل شيء قائم به، يا من كل شيء صائر إليه، يا من كل شيء يسبح بحمده، يا من كل شيء هالك إلا وجهه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من لا مفر إلا إليه، يا من لا مفزع إلا إليه، يا من لا مقصد إلا إليه، يا من لا منجأ يا من لا منجأ منه إلا إليه، يا من لا يرغب إلا إليه، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتوكل إلا عليه، يا من لا يرجى إلا هو، يا من لا يعبد إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا خير المرهوبين، يا خير المرغوبين، يا خير المطلوبين، يا خير المسؤولين، يا خير المقصودين، يا خير المذكورين، يا خير المشكورين، يا خير المحبوبين، يا خير المدعوين، يا خير المستأنسين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر، يا قادر يا قاهر، يا فاطر يا كاسر، يا جابر يا ذاكر، يا ناظر يا ناصر.
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من يكشف البلوى، يا من يسمع النجوى، يا من ينقذ الغرق، يا من ينجي الهلك، يا من يشفي المرضى، يا من أضحك وأبكى، يا من أمات وأحيا، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من في البر والبحر سبيله، يا من في الآفاق آياته، يا من في الآيات برهانه، يا من في الممات قدرته، يا من في القبور عبرته، يا من في القيامة ملكه، يا من في الحساب هيبته، يا من في الميزان قضاؤه، يا من في الجنة ثوابه، يا من في النار عقابه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من إليه يرحب الخائفون، يا من إليه يفزع المذنبون، يا من إليه يقصد المنيبون، يا من إليه يرغب الزاهدون، يا من إليه يلجأ المتحيرون، يا من به يستأنس المريدون، يا من به يفتخر المحبون، يا من في العفو يطمع الخاطئون، يا من إليه يسكن المقينون، يا من عليه يتوكل المتوكلون. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب، يا قريب يا رقيب، يا حسيب يا محيب، يا مثيب يا مجيب، يا خبير يا بصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا أقرب من كل قريب، يا أحب من كل حبيب، يا أبصر من كل بصير، يا أخبر من كل خبير، يا أشرف من كل شريف، يا أرفع من كل رفيع، يا أقوب من كل قوي، يا أغنى من كل غني، يا أجود من كل جواد، يا أرأف من كل رؤوف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا غالبا غير مغلوب، يا صانعا غير مصنوع، يا خالقا غير مخلوق، يا مالكا غير مملوك، يا قاهرا غير مقهور، يا رافعا غير مرفوع، يا حافظا غير محفوظ، يا ناصرا غير منصور، يا شاهدا غير غائب، يا قريبا غير بعيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا نور النور، يا منور النور، يا خالق النور، يا مدبر النور، يا مقدر النور، يا نور كل نور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس كمثله النور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من عطاه شريف، يا من فعله لطيف، يا من لطفه مقيم، يا من إحسانه قديم، يا من قوله حق، يا من وعده صدق، يا من عفوه فضل، يا من عذابه عدل، يا من ذكره حلم،
يا من فضله عميم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل، يا مبدل يا مذلل، يا منزل يا منوّل، يا مفضل يا مجزل، يا ممحل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار علي، يا من يغذي ولا يغذى علي، يا من يحكم ولا يحكم علي، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نعم الحسيب، يا نعم الطبيب، يا نعم الرقيب، يا نعم القريب، يا نعم المجيب، يا نعم الحبيب، يا نعم الكفيل، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا سرور العارفين، يا من المحبين، يا أنيس المريدين، يا حبيب التوابين، يا رازق المقلين، يا رجع المذنبين، يا قرة عين العابدين، يا منفس عن المكروبين، يا مفرج عن المغمومين، يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا رب النبيين والأبرار، يا رب الصديقين والأخيار، يا رب الجنات والنار، يا رب الصغار والإكبار، يا رب الحبوب والإثمريا، يا رب الأنهار والأشجار، يا رب الصحاري والفقار، يا رب البراء والبحار، يا رب الليل والنهار، يا رب العلاني والأسرار. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من نفذ في كل شيء أمره، يا من لهك بكل شيء علمه، يا من بلغت إلى كل شيء قدرته، يا من لا تخسي العباد نعمه، يا من لا تبلغ الخلائق شكره، يا من لا تدرك الأفهام جلاله، يا من لا تنال الأوهام كنهه، يا من العظمة والكبرياء رداؤه، يا من لا ترد العباد قضاءه، يا من لا ملك إلا ملكه، يا من لا عطاء إلا عطاه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من له المثال الأعلى، يا من له الصفات العليا، يا من له الآخرة والأولى، يا من له الجنات المعوى، يا من له الآيات الكبرى، يا من له الأسماء الحسنى، يا من له الحكم والقضاء، يا من له الهواء والفضاء، يا من له العرش والثرى، يا من له السماوات العلى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور، يا صبور يا شكور، يا رعوف يا عتوف، يا مزعل يا ودود، يا سبوه يا قدوس،
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من في السماء عظمته، يا من في الأرض آياته، يا من في كل شيء دلائله، يا من في البحار عجائبه، يا من في الجبال خزائنه، يا من يبدأ الخلق ثم يعيده، يا من إليه يرجع الأمر كله، يا من أظهر في كل شيء لطفه، يا من أحسن كل شيء خلقه، يا من تصرف في الخلائق قدرته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا حبيب من لا حبيب له، يا طبيب من لا طبيب له، يا مجيب من لا مجيب له، يا شفيق من لا شفيق له، يا رفيق من لا رفيق له، يا مغيث من لا مغيث له، يا دليل من لا دليل له، يا أنيس من لا أنيس له، يا راحم من لا رحم له، يا صاحب من لا صاحب له. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا كافي من استكفى، يا هادي من استهدى، يا كالي من استكلى، يا راعي من استرعى، يا شايف من استشفى، يا قاضي من استقضى، يا منعي من استعنى، يا موفي من استوفى، يا مقوي من استوفى، يا والي من استولى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. أعوذ بالله من الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق، يا ناطق يا صادق، يا فالق يا فارق، يا فاتق يا راتق، يا سابق يا سامق. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يقلب الليل والنهار، يا من جعل الظلمات والأنوار، يا من خلق الظل والحرور، يا من سخر الشمس والقمر، يا من قدر الخير والشر، يا من خلق الموت والحياة، يا من له خلق والأمر، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من ليس له شريك في الملك، يا من لم يكن له ولي من الذل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يعلم مراد المريدين، يا من يعلم ضمير الصامتين، يا من يسمع أنين الواهنين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك حوائج السائلين، يا من يقبل عذر التائبين، يا من لا يصلح عمل المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن قلوب العارفين، يا أجود الأجودين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا دائم البقاء، يا سامع الدعاء، يا واسع العطاء، يا غافر الخطا، يا بديع السماء، يا حسن البلاء، يا جميل الثناء، يا قديم السناء، يا كثير الوفاء، يا شريف الجزاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار، يا قهار يا جبار، يا صبار يا بار، يا مختار يا فتاح، يا نفاح يا مرتاح. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب.
يا من خلقني وسواني، يا من رزقني ورباني، يا من أطعمني وسقاني، يا من قربني وأدناني، يا من عصمني وكفاني، يا من حفظني وكلاني، يا من عزني وأغناني، يا من وفقني وهداني، يا من آنسني وآواني، يا من أماتني وأحياني. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يحق الحق بكلماته، يا من يقبل التوبة عن عبادي، يا من يحل بين المرء وقلبه، يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه، يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله، يا من لا معقب لحكمه، يا من لا راد لقضائه، يا من انقاد كل شيء لأمره، يا من السماوات مطويات بيمينه، يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من جعل الأرض مهادا، يا من جعل الجبال أوتادا، يا من جعل الشمس سراجا، يا من جعل القمر نورا، يا من جعل الليل لباسا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النوم سباتا، يا من جعل السماء بناء، يا من جعل الأشياء أزواجا، يا من جعل النار مرصادا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع، يا منيع يا سريع، يا بديع يا كبير، يا قدير يا خبير يا مجير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا حيا قبل كل حي، يا حيا بعد كل حي، يا حي الذي ليس كمثله حي، يا حي الذي لا يشاركه حي، يا حي الذي لا يحتاج إلى حي، يا حي الذي يميت كل حي، يا حي الذي يرزق كل حي، يا حيا لم يرث الحياة من حي، يا حي الذي يحيي الموتى، يا حي يا قيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا من له ذكر لا ينسى، يا من له نور لا يطفى، يا من له نعم لا تعد، يا من له ملك لا يزول، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له جلال لا يكيف، يا من له كمال لا يدرك، يا من له قضاء لا يراد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له نعوت لا تغير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، يا غاية الطالبين، يا زهر اللاجين، يا مدرك العاربين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب التوابين، يا من يحب المتطهرين، يا من يحب المحسنين، يا من هو أعلم بالمهتدين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق، يا حفيظ يا محيط، يا مقيت يا مغيث، يا معز يا مذل، يا مبدئ يا معيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو أحد بلا ضد، يا من هو فرد بلا ند، يا من هو صمد بلا عيب، يا من هو وتر بلا كيف، يا من هو قاض بلا حيف، يا من هو رب بلا وزير، يا من هو عزيز بلا ذل، يا من هو غني بلا فقر، يا من هو ملك بلا عزل، يا من هو موصوف بلا شبيه. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من ذكره شرف للذاكرين، يا من شكره فوز للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة للمطيعين، يا من بابه مفتوح للطالبين، يا من سبيله واضح للمنيبين، يا من آياته برهان للناظرين، يا من كتابه تذكرة للمتقين، يا من رزقه عموم للطائعين والعاصين، يا من رحمته قريب من المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من تبارك اسمه، يا من تعالى جده، يا من لا إله غيره، يا من جل ثناؤه، يا من تقدست أسماؤه، يا من يدوم بقاؤه، يا من العظمة بهاؤه، يا من الكبرياء رداؤه، يا من لا تحصى آلاؤه، يا من لا تعد نعماؤه. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين، يا مبين يا متين، يا مكين يا رشيد، يا حميد يا مجيد، يا شديد يا شهيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا العرش المجيد، يا ذا القول السديد، يا ذا الفعل الرشيد، يا ذا البطش الشديد، يا ذا الوعد والوعيد، يا من هو الولي الحميد، يا من هو فعال لما يريد، يا من هو قريب غير بعيد، يا من هو على كل شيء شهيد، يا من هو ليس بظلام للعبيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا شريك له ولا وزير، يا من لا شبيه له ولا نذير، يا خالق الشمس والقمر المنير، يا مغني البائس الفقير، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ الكبير، يا جابر العظم الكثير، يا عصمة الخائف المستجير، يا من هو بعباده خبير بصير، يا من هو على كل شيء قدير. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجود والنعم، يا ذا الفضل والكرم، يا خالق اللوح والقلم، يا بارئ الذر والنسم، يا ذا البعث والنكم، يا ملهم العرب والعجم، يا كاشف الضر والألم، يا عالم السر والهمم، يا رب البيت والحرم، يا من خلق الأشياء من العدم. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل، يا قابل يا كامل، يا فاصل يا واصل، يا عادل يا غالب، يا طالب يا واهب. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من أنعم بطوله، يا من أكرم بجوده، يا من جاد بلطفه، يا من تعزز بقدرته،
يا من قدر بحكمته، يا من حكم بتدبيره، يا من دبر بعلمه، يا من تجاوز بحلمه، يا من دنا في علوه، يا من علا في دنوه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يخلق ما يشاء، يا من يفعل ما يشاء، يا من يهدي من يشاء، يا من يذل من يشاء، يا من يعذب من يشاء، يا من يغفر لمن يشاء، يا من يعز من يشاء، يا من يذل من يشاء، يا من يصغر في الأرحام ما يشاء، يا من يختص برحمته من يشاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من جعل لكل شيء قدرا، يا من لا يشرك في حكمه أهدا، يا من جعل الملائكة رسلا، يا من جعل في السماء برجا، يا من جعل الأرض قرارا، يا من خلق من الماء بشرا، يا من جعل لكل شيء أمدا، يا من أحاط بكل شيء علما، يا من أحصى كل شيء عددا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم نسألك باسمك يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا بر يا حق، يا فرد يا وتر، يا صمد يا سرمد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا خير معروف عريف، يا أفضل معمود أبيد، يا أجل مشكور شكير، يا عز مذكور ذكير، يا أعلى محمود حميد، يا أقدم موجود تليب، يا أرفع موصوف وصيف، يا أكبر مقصود قصيد، يا أكرم مسؤول سئيل، يا أشرف محبوب عليم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا حبيب الباكين، يا سيد المتوكلين، يا هادي المذلين، يا ولي المؤمنين، يا أنيس الذاكرين، يا مفزع الملهوفين، يا من يا منجي الصادقين، يا أقدر القادرين، يا أعلم العالمين، يا إله الخلق أجمعين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر، يا من بطن فخبر، يا من عبد فشكر، يا من عصي فغفر، يا من لا تهويه الفكر، يا من لا يدركه بشر، يا من لا يقف عليه أثر، يا رازق البشر، يا مقدر كل قدر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا باري، يا داري يا بازخ، يا فارج يا فاتح، يا كاشف يا دامن، يا آمر يا ناهي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من يصرف السوء إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يغفر الذنب إلا هو، يا من لا يتم النعمة إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يبسط الرزق إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا معين الضعاف، يا صاحب الغرباء، يا ناصر الأولياء،
يا قاهر الأعداء، يا رافع السماء، يا أنيس الأصفياء، يا حبيب الأتقياء، يا كنز الفقراء، يا إله الأغنياء، يا أكرم الكرماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا كافيا من كل شيء، يا قائما على كل شيء، يا من لا يشبه شيء، يا من لا يزيد في ملقه شيء، يا من لا يخفى عليه شيء، يا من لا ينقص من خزائني شيء، يا من ليس كمثله شيء، يا من لا يعزب عن علمه شيء، يا من هو خبير بكل شيء، يا من وسعت رحمته كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا متعم، يا منعم يا معطي، يا مغني يا مقني، يا مفني يا مهي، يا مرزي يا منجي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا أول كل شيء وآخر، يا إله كل شيء ومليك، يا رب كل شيء وصاني، يا باري كل شيء وخالق، يا قابز كل شيء وباسط، يا مبدي كل شيء ومعيد، يا منشي كل شيء ومقدر، يا مكون كل شيء ومحول، يا مهيا كل شيء ومميت، يا خالق كل شيء ووارث. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا خير ذاكر ومذكور، يا خير شاكر ومشكور، يا خير حامد ومحمود، يا خير شاهد ومشهود، يا خير داع ومدعو، يا خير مجيب ومجاب، يا خير مونس وعنيس، يا خير صاحب وجليس، يا خير مقصود ومطلوب، يا خير حبيب ومحبوب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من هو لمن دعاه مجيب، يا من هو لمن أطاعه حبيب، يا من هو إلى من أحبه قريب، يا من هو بمن استحفظه رقيب، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو في عظمته رحيم، يا من هو في حكمته عظيم، يا من هو في أحسانه قديم، يا من هو بمن أراده عليم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرغب، يا مقلب يا معقب، يا مرتب يا مخوف، يا مغزر يا مذكر، يا مسخر يا مغير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من علمه سابق،
يا من وعداه صادق، يا من لطفه ظاهر، يا من أمره غالب، يا من كتابه محكم، يا من قضاؤه قائن، يا من قرآنه مجيد، يا من ملكه قديم، يا من فضله عميم، يا من عرشه عظيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار. يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يمنعه فعل عن فعل، يا من لا يلهيه قول عن قول، يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال، يا من لا يحجبه شيء عن شيء، يا من لا يبرمه إلهه الملهين، يا من هو غاية المراد المريدين، يا من هو منتهى همم العارفين، يا من هو منتهى طلب الطالبين، يا من لا يخفى عليه ذرة في العالين. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار. يا حليما لا يعجل، يا جودا لا يبخل، يا صادقا لا يخلف، يا وهابا لا يمل، يا قاهرا لا يغلب، يا عظيما لا يوصف، يا عدلا لا يهيف، يا غنيا لا يفتقر، يا كبيرا لا يصغر، يا حافظا لا يغفل. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار.